بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم، وبعد. حبايبي ومتابعين على قناتي على اليوتيوب وعلى الصفحة، أهلا بكم. الفيديو ده مش فيديو ما فيش قصائد ولا حاجة، فيش أي قصيدة وما فيش أي حاجة، ولكن ده إعلان عن قصيدتين إن شاء الله قريب هنزلهم. القصيدة الأولى بعنوان موقعي من الإعراب، ودي قصيدة هزلية موجهة للمدرسين والمدرسات والطلبة والطالبات، فيها قواعد نحوية مفيدة جدا، ولكن بطريقة هزلية، لأن أنا كان نفسي أعمل النحو كله بهذه الطريقة، بطريقة هزلية على طريقة ألفية ابن مالك، ولكن طبعا هيكلفني جهد، عايز لي سنتين جهد، وعايز فلوس، وأنا ما عنديش، لا عندي جهد ولا عندي فلوس. فلقيتها عملية صعبة جدا. كنت عايز ألم النحو على طريقة ابن مالك، ولكن بطريقة هزلية بعنوان النحو الحالي في ألفية ابن الدالي. والقصيدة الثانية قلنا القصيدة الأولى موقعي من الإعراب، ودي قصيدة موجهة للمدرسين والمدرسات والطلبة والطالبات. والقصيدة الثانية برضه نفس الحكاية، موجهة للمدرسين والمدرسات بعنوان بعد ما شاب راح الكتاب. يبقى قصيدتين بعد ما شاب راح الكتاب. والقصيدة الثانية موقعي من الإعراب. الموضوع الثاني دي عتاب لليوتيوب. اليوتيوب ده الجماعة اللي شغالين في اليوتيوب أنا مش عارف شغالين إزاي. المشاهدات كلها مجمدة واقفة، أنا عندي المشاهدات كلها مجمدة، يعني مش عارف في فيديو خد 2 مشاهدتين وسكت. معقولا في ملايين الملايين بالشو ما فيش حتى واحد يكون شارب ولا حاجة وراح دايس على الفيديو؟ مش ممكن. ده اللي ملاحظها. المشاهدات عندي قناتي قناة الشاعر علي عبد الرازق الدالي، المشاهدات عندي مجمدة، والاشتراكات نفس الحكاية مجمدة. مش عارف أنا حكاية اللي انتوا بتطفشوا الناس ولا ايه يا جماعة، يا بتوع اليوتيوب، يا جماعة المشرفين على اليوتيوب، انتوا بتطفشوا الناس منكم ولا ايه الحكاية؟ مش فاهم أنا والله. ايه فيديو أتعب فيه وأعمل فيه وأصور وهوبا هوبا هوبا، وفي النهاية ألقى هو مش مرفوعة. أولا ممكن ما يكونش مرفوعة على اليوتيوب، معناش مشاهدات غريبة. في فيديو ليه سنة عليه مشاهدتين، سنة وعليه مشاهدتين، وده حاجات مثيرة للجدل. مش ممكن أبدا، ولا أي عقل ولا أي منطق يصدق إن فيديو ياخد مشاهدتين من ممكن تكون ملايين الملايين. ما فيش واحد طفل ولا بنت ولا ست ولا واد ولا جن أزرق ولا شيطان ولا عفريت داس على الفيديو، لا يمكن، استحالة طبعا. ده عتاب. يا ريت الجماعة القائمين على اليوتيوب يشوفوا لي حكاية القناة بتاعتي، قناة الشاعر علي عبد الرازق الدالي، ويا ريت حتى يرد علي بطريقة أو بأخرى. مش عارف، أنا مش فاهم إيه الحكاية بالضبط. يا ريت يردوا علي، لأن ما فيش مشاهدات. أنا عندي 210 في أقل من سنة عامل 210 فيديو، وعندي على طول إن شاء الله مستمر، تقريبا بنزل كل يوم. إيه المشكلة؟ إيه المانع؟ مش فاهم. أنا بنزل تقريبا كل يوم، يعني ممكن في الواحد بيقول لك في الأسبوع 3 فيديوهات، لأن أحيانا في الأسبوع بنزل 7 فيديوهات، ومرات في أيام بنزل فيديوهين في اليوم. طب إيه القصة؟ إيه الموضوع؟ نزلوا لي فيديوهات. أنا حكاية الفلوس ومش الفلوس دي خليها في ناحية تاني، حكاية إن أنا أكسب من اليوتيوب ولا بتاع، لا. أنا عايزك تنزل لي فيديوهات الناس تسمعها، الناس تشوفها، الناس تقراها، الناس تستفيد منها. يا عم اليوتيوب الله يرضى عليك، يا جماعة يا مشرفين على اليوتيوب الله يرضى عليكم، وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.